صمصة، نحب نحكي لك على سر. قولي. علاش أنا نجي لهنا؟ وعلاش أنا نحب فن العرايس؟ وعلاش تغرمت بيه؟ على خاطر لقيت فيه سر كبير برشا. سمعتوا؟ قلتلكم فيه سر كبير برشا. واليوم قررت باش نقولوا ليك انتي وبقيت العرايس وزاده الكل اللي يشوفوا فينا ويسمعوا فينا، خاصة الأطفال، على خاطر هو فن علاجي بدرجة أولى. أي، على خاطر وقت تفاعلت مع الأطفال في مؤسسة بتاع طفولة أول مرة وأنا بالعروسة بتاع خيال الظل، يعطيه الصحة سي بشير الجلاد اللي علمني عرايس خيال الظل، وهي أول عروسة نتعلمها، العرائس المسطحة. في النهار هذاك فما بنية متوحدة تفاعلت معايا وتبدلت وشدت العروسة كأنها بنية عادية يا صمصة. نهار هذاك يا صمصة فرحت برشا برشا برشا، كيما تو باش ندغدغك هكا. لحظة لحظة لحظة، سمعتوها اش قالت لكم؟ اللي العروسة عندها وظيفة تعليمية وعلاجية زادة. وعلاجية. وليت فرحانة برشا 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 برشا، وخاصة كي نتفاعل مع الأطفال ونعديلهم هاك الفرحة ونخليهم يعيشوا في عالم جميل، وخاصة عالم القصة وعالم الرقص والموسيقى. راهي العروسة راهي تنجم انت تخدم بها شنو تحب، على خاطرها هي تحرك الصغير اللي فيك. على هذاك يا صمصة أنا جيت اليوم مدينة الثقافة باش نشارك في الدورة الرابعة أيام قرطاج لفن العرائس من 11 إلى 18 مارس 2023. كونوا معنا يا أطفال. تعطيني بوسة، تعطيني بوسة. أحلاكم والله. إلى اللقاء. باي باي.